تحياتي ومساء الخير ومساء الخيرات آه، بنعتذر قبل كل شيء للاستعصاء وللمشاكل اللي صارت معنا، يعني صار معنا مشكلة في الاتصال، فبنعتذر عن هالفترة وعن الشغلة اللي صارت معنا. فبدنا نبدأ هلأ ببرنامجنا، ببرنامج حفتنا مع الأسبوعي، وراح نبلش بالترحيب فيكم يعني قبل كل شيء. بلا مساء الخير ومساء الخيرات لجميع الأخوات والأخوة يلي عم بيتابعونا اليوم بهالمساء على منصة روشن تي في. اليوم رح تكون لنا مقابلة مع شخصية مميزة، شخصية مثيرة للجدل في الساحة الكردية السورية، شخصية تستقي وتبني أفكارها من الواقع السياسي المعاش وغير العاطفي، شخصية تبني آراء الفكرية والسياسية والحزبية المختلفة بشكل بعيد عن النمطية الحزبية والسياسية المعروفة في كردستان السورية. شخصية ترى وتبني آراءها على المعطيات وعلى استقاء المعلومات التي تتوفر بين يديها، شخصية جريئة وناقدة، لا تكترث ولا تخاف من النقد، وبتعطي أهمية كبيرة جدا لمساحات العقل في الحوار والتشاور والطرح والتساؤل والبراغماتيا السياسية. شخصية بتحاول إيجاد أعمدة وأوتاد ودعائم مختلفة للقضية الكردية في سوريا عن تلك الحالة النمطية والحزبية السياسية الكردية المعروفة. شخصية لها اطلاعاتها الواسعة على المجريات والأمور السياسية والتحالفات والأجندات والحراكات التي تسبق المعارك والحروب. شخصية لها آرائها وقراءاتها الخاصة بالأوضاع العامة وخاصة الوضع الكردي السوري. فأهلا بكم في هذا الحوار الذي سيكون صعبا في بعض تفاصيله. اليوم راح يكون معنا الأستاذ علي تمي، السياسي والكاتب الكردي. علي تمي انضم إلى الحركة الكردية في عام 1992، وهو كان عضو مؤتمر إنقاذ 2011 في دمشق، وعضو مؤتمر سوتشي ب 2018، وكاتب يكتب في العديد من المواقع والصحف العربية والدولية، ويعمل في الشؤون الكتاباتية والإعلامية. معتقل سابق لدى النظام البعثي ب 2011 نتيجة مشاركته الكبيرة يعني والمساهمات الكبيرة في التنسيقيات وفي المظاهرات السلمية. ومعتقل سابق لدى قسد ب 2017. علي تمي من كوباني، تحياتي لك أستاذ علي إذا بتسمعنا. تحية لك وتحية لكل المتابعين قناة روشن تي في. شكرا استاذ علي. استاذ علي، مثل ما حكينا قلنا اليوم ممكن يعني هاللقاء راح يكون ببعض تفاصيله ما يعجب الكثيرين يعني،
وراح يكون لقاء حار، وممكن يعني بندخل بين حقول الألغام الفكرية والثقافية والسياسية. فهل إذا أنت مستعد ممكن يعني راح نواجهك وتواجهنا بأسئلتك الكبيرة وأسئلتك اللي يعني اللي أنت معروف بأجوبتك الصارخة والحارة. شكرا. حقيقة أنا يوميا على وسائل الإعلام، على قنوات الفضائية، أواجه أشخاص ذو توجهات مختلفة. أنا يعني أمر اعتيادي عندي أمور أن أواجه كل شخص يحاول توجيه أسئلة مختلفة لي، فأرحب بك وبجميع المشاهدين. تسلم. شكرا أستاذ علي، وشكرا لقبولكم دعوتنا اليوم إلى الحضور والمساهمة في بناء حلقة إعلامية مميزة رح نحكي فيها عن الأوضاع الرهينة التي تعصف ببلدنا وبالحركة الكردية السورية بشكل عام. فأهلا بالأخوة المتابعين، وأهلا بأستاذ علي بشكل خاص. أستاذ علي، لنبدأ من البعد الجيوسياسي وما يحصل في سوريا عموما اليوم، حيث الجنوب السوري يغلي والشرق السوري أيضا، حيث العشائر العربية تحضر نفسها لقيادة مرحلة جديدة، والشمال السوري محتل من قبل الدولة التركية والفصائل الإرهابية المرتبطة بها بعيدا عن الأهداف وبحسب المعطيات والمعلومات المتوفرة عند حضرتكم. ما هو الغطاء الرئيسي لهذه المعارك؟ ماذا يجري؟ من هم اللاعبين الأساسيين؟ من هم اللاعبين الاحتياط؟ يعني كحالة جامعة ممكن تساوي عملية ربط بين هالشيء اللي عم يصير عنا بسوريا. تفضل. شكرا جزيلا. بداية أود أن أطمئن إذا كان الصوت يسمع بشكل جيد. إذا كان الصوت يسمع جيد. لا أحد يشكو من الصوت إلى الآن. تفضل. ثانيا، أتوجه بجميع المشاهدين بالتحية. يعني إذا كان هناك مجال أن يتم مشاركة هذا بس بقدر الإمكان حتى يصل كلامنا حديثنا إلى أكبر قدر ممكن من الناس، لأن هذا الكلام سيكون مهما. سنتحدث بشكل مفصل عن ما يجري في البقعة المتوترة، خاصة في سويداء أو في دير الزور وفي مناطق الحدودية والمناطق الكردية. عموما منذ 2014، بعد 2014 وظهور تنظيم داعش في ساحة سوريا، تبين فيما بعد بأن تنظيم داعش كان تنظيم ذو عمق دولي، ذو توجه دولي، تم تصنيعه في غرف مظلمة. كان الهدف منه هو إثارة فوضى داخل مناطق مختلفة داخل سوريا وداخل العراق، لتكون بوابة لعبور القوى الدولية إلى داخل سوريا، وهذا ما حدث. وموضوع كوباني كان موضوع تم تصنيعه أيضا، كان موضوع شارك فيه أكثر من قوى، أكثر من أداة محلية دولية. أنا برأيي أمور إذا تحدثنا عن سويداء، عن دير الزور، عن مناطق أخرى، فهي مرتبطة ببعضها. لكن سؤالك كان سؤال عاما نستطيع أن نتحدث عنه يوم يومين، لكن أنا أريد أن تحدد سؤالك بشكل محدد حتى نستطيع إيصال فكرة محددة إلى المتابعين أو المشاهدين. كما قلنا أستاذ علي، سوريا اليوم من الجنوب ومن الشرق يعني داخل بمرحلة الغليان. هل هناك ربط بين ما يجري في الشرق السوري وبين ما يجري في الجنوب السوري؟ حقيقة توقيت قيام أهالي السويداء، طبعا أنا أحترم نضالهم، أحترم ما يقومون، ما يطرحونه في ساحة الكرامة بشكل أسبوعي. هؤلاء مطالبهم مطالب محقة، لكن هناك سؤال يطرح نفسه بشكل قوي، يعني بشكل محدد. سؤال: لماذا لم يتظاهر أهالي السويداء على مدار عقد كامل وفي هذا التوقيت يتظاهرون ويرفعون علم خاص بهم؟ علم خاص بهم، أنا أؤكد على هذا الكلام. هذا أولا. وثانيا، نحن نلاحظ هناك لافتات مكتوب عليها نطالب باللامركزية الإدارية. أنا برأيي الشخصي، بحسب معلوماتنا، بحسب اطلاعنا، بحسب متابعتنا للوضع، هناك وفد
تم إرساله منذ سنة إلى أهالي إلى سويداء. هذا الوفد التقى، طبعا هذه معلومة وفد من قبل من؟ أنا دعني لا أحدد من قبل من، لكن الوفد كان يخدم توجهات التحالف الدولي داخل سوريا. وفد تم إرساله إلى السويداء، وتم بينهم التقى الوفد بوجهاء السويداء. عرض الوفد عليهم أن يقوموا باحتجاجات بمظاهرات ضد النظام، ويطالبوا بإدارة ذاتية مقابل أن يتم دعم هذا التوجه من قبل التحالف الدولي. لاحظ هناك موضوعين يثيران أو ملفتان داخل السويداء. أولا، سؤال لماذا لا يتدخل النظام في قمع هذه المظاهرات؟ هذا سؤال كبير، من يستطيع الإجابة عليه؟ الجواب بشكل مختصر هو لأنه هناك نظام أدرك أن هناك أطراف دولية لديهم توجه محدد في سويداء، وربما يكون سويداء على شاكلة كوباني، يكون بوابة لدخول قوى أخرى إلى داخل الملعب السوري، وبالتالي النظام لا يريد فتح أكثر من هذه الأبواب على نفسه. موضوع سويداء موضوع حساس، موضوع له علاقة بمذاهب، بمكونات أخرى، وبالتالي أنا برأيي النظام لا يسترجي يمد يده إلى هذه المظاهرات. كما قلت، ما يطرح أو ما يتم رفعه في هذه المظاهرات هو مواضيع، هو لافتات ملفتة. الكثير من الصحافة أو من الصحفيين من الساسة الصحافة العالمية تتساءل اليوم لماذا في هذا التوقيت، لماذا يرفعون اللامركزية، يطالبون باللامركزية الإدارية؟ من هذه اللافتات يخدم من؟ إذا سألنا هذا السؤال يخدم من؟ فبطبيعة الحال يخدم تواجد الأمريكي داخل سوريا، فهذا لا جدال عليه طبعا. يعني هل النظام على علم بما يجري، أو كان على علم بما سيجري في قادمات الوفد الذي وصل إلى سويداء وعند عودته تم اعتقاله في دمشق، والوفد لا زال معتقلا في دمشق عند النظام. أنا باعتقادي الشخصي النظام مطلع على هذه التفاصيل من الألف إلى الياء، لهذا السبب لا يسترجي التدخل في أو الاقتراب من مظاهرات السويداء. موضوع السويداء كما قلت موضوع حساس، موضوع متشابك، موضوع له امتدادات دولية، لها جذور في داخل لبنان، داخل إسرائيل، داخل الأردن. فأنا برأيي النظام لأمور متعددة النظام لا يتدخل، خاصة الوضع الاقتصادي للنظام لا يسمح بفتح جبهات أخرى كما ذكرت. أنا برأيي النظام يوجه أنظاره اليوم نحو منطقة شرق الفرات، ونحن جميعا نعلم أنه في شرق الفرات هناك يعني أستاذ علي ممكن نقول أنه النظام يقوم اليوم بتوجيه الأنظار أو بتوجيه عسكره إلى الشرق السوري من أجل أن يعني يحصل على مكاسب في الجنوب السوري؟ أنا أعيد صياغة السؤال بشكل آخر. يعني النظام يوجه بوصلته اليوم نحو شرق الفرات، لماذا؟ هناك في شرق الفرات النظام يعاني اليوم من انهيار اقتصادي، وخاصة عملة سورية نحو انهيار بشكل تدرجي. بالتالي الهجوم على شرق الفرات أو محاولة انتزاع آبار النفط من القسد بشكل أو بآخر، ولو على تحت غطاء إثارة موضوع العشائر، فأنا بالتالي يحاول تعويض النقص في الخزينة الدولة نظام من خلال آبار النفط. فهذا أمر مستحيل طبعا، بما أنه الأمريكان الجيش الأمريكي قواعد، هناك أكثر من 30 قاعدة أمريكية منتشرة في شرق الفرات، وخاصة الأمريكان في الضفة الشرقية لنهر الفرات أخرجوا عناصر قسد وباتوا الشريط الشرقي لنهر الفرات أو الضفة الشرقية لنهر الفرات أصبحت تحت قبضة الجيش الأمريكي، وقاعدة التنف هي التي تلعب دور أساسي داخل سوريا، سواء في السويداء سواء في شرق الفرات في مناطق مختلفة، فهي تحولت إلى قاعدة عمليات لإدارة الأزمة داخل.
بلا استاذ علي، اللي نبقى شوي بالجنوب السوري. ما يحصل هناك في الجنوب السوري يعني يعتبر صفيح ساخن. عم بتصير تغيرات وتبدلات في السياسة وفي العسكر كما أشرت حضرتك. يعني هل سيكون يعني هذا الوضع يعني اللي عم يصير واللي عم يصير فيه غليان خاصة بالجنوب السوري، هل سيكون له تأثير على الجغرافيات السياسية الأخرى في سوريا؟ يعني هلا سوريا دولة هي بحكم الواقع هي دولة عم تتشارك فيها بحكم دارياتها بحكم رانياتها الكثير من الأطراف. يعني هل سيكون لما يحدث في الجنوب السوري هل سيكون له تأثير على الأبعاد والجغرافيات الأخرى في الشمال السوري أو الشرق السوري أو في إدلب أو في غير جغرافيات، أم ستكون حالة عابرة ولربما تصير اتفاقات بين النظام وبين اللاعبين الدوليين بشكل أو بآخر؟ أولا لن يحدث أي اتفاق بين النظام واللاعبين طالما الأمور ما زالت لا زالت هناك بركان أو غليان كما سميتها في أكثر من ساحة. دعني أذكر متابع أو مشاهدين متابعين قناة روشن تي في، أذكرهم بأن النظام في 2011 عندما طلب لقاءنا، عندما دعانا إلى اللقاء نحن وأحزاب حركة وطنية الكردية في كوبان، التقينا بالنظام بالشهر السابع 2011. النظام عرض علينا بأن نرفع أعلام كردستان، نطالب بمطالب قومية، أن نركز على شعارات قومية علم كردستان، وبالتالي أن لا نتدخل في حمص. وأنا كنت أحد الحاضرين في اللقاء طبعا ب 2011 الشهر السابع. هذا يذكرنا بما يحدث اليوم في السويداء، بمعنى طالما أهالي السويداء يرفعون علم خاص بهم، علم من 5 ألوان، كل لون يحدد إلى قطعة حدودية من سوريا، طالما يطالبون باللامركزية، فهذا موضوع لا يتعارض أو لا يشكل خطرا على نظام كل ما يهمه هو أن يشتت الأوضاع داخل سوريا، أن يهدد الدول من خلال، خاصة تركيا، هددت تركيا من خلال الورقة الكردية، تحاول اليوم تهديد الأردن وإسرائيل بورقة دروز وخاصة لبنان. النظام أفرج عن جميع مشاكله في المعتقلات وأثارها بشكل جنوني وخاصة في السويداء أنا أتحدث. بالتالي أنا برأيي طالما هذا حراك لا يهدد مستقبل النظام في دمشق، فبالتالي لن يتقرب أو لن يتدخل. وكما ذكرت في بداية حديثي، خاصة هناك قوى دولية متداخلة في السويداء في حراك الشعبي. لا شك ما يطالبونه لكي لا نعتمد نظرية المؤامرة في السويداء. مطالب أهالي السويداء أنا أتضامن معهم قلبا وقالبا، هؤلاء مطالبهم محقة. ربما يتم تسييس مطالبهم كما حدث لثورة سوريا ما بعد 2014. عموما أستاذ علي، لفت نظري يعني من خلال كلامك حول اللامركزية، وكأني بتريد تعطي شيء ثاني وراء كلمة اللامركزية. فأعتقد أنا كقراءة يعني كقراءة فكرية وسياسية وإعلامية للمشهد، اللاعبين الإقليميين واللاعبين الدوليين كلهم مع هذا النفس، يعني أو حتى المعارضة يعني بكل أطيافها أو بكل توجهاتها وتياراتها هي مع اللامركزية، سواء اللامركزية جغرافية أو إدارية أو ما شابه ذلك، باستثناء تركيا. كيف تقرأ اللوحة؟ يعني حتى إذا الدروز أو الأخوة في الجنوب السوري يعني رفعوا الشعار ألف فيدرالية أو اللامركزية الإدارية، يعني أين تكمن المشكلة؟ دعني أتحدث من زاوية أخرى. الأمريكان لديهم سياسة بحكم أنا عقدت أكثر من لقاء مع مسؤولين الأمريكان وحدث تواصل بيننا. طبعا هذا التواصل انقطع ما بعد 2019، طبعا قبل 2019 أنا أتحدث. سمعت أكثر من مرة أن الأمريكان في سوريا يستخدمون السياسة التالية المعروفة بالإنجليزية soft penetration، بمعنى
الاختراق الناعم. ماذا يعني هذا الكلام؟ يعني هذا الكلام بأنهم يحاولون اللعب على الساحة السورية بشكل هادئ ودون تلقي ردود فعل. لاحظوا ردة فعلهم تجاه العشائر وقسد منذ أيام. هم استخدموا الاختراق الناعم أو السياسة البريطانية. هذه معروفة، السياسة البريطانية soft penetration. هذه السياسة البريطانية معروفة تستخدمها الأمريكان اليوم داخل سوريا. يعملون بصمت، يتدخلون بكل الأزمات، موجودون كل بقعة. هناك كل بقعة توتر داخل سوريا أمريكان جزء من هذه التوترات. بالتالي أنا برأيي طالما الأمريكان يتخذون هذه الاستراتيجية في تعاطي مع الملفات أو البؤر الساخنة داخل سوريا، بالتالي أنا برأيي هم متحكمون بكل التفاصيل، سواء داخل سويداء، سواء داخل دير الزور وبقية المناطق المتوترة. خاصة نحن سمعنا في الأسبوع الماضي، أنا سمعت تصريح لوزارة الخارجية الأردنية تحذر بأنها ستتدخل في سوريا وستؤمن منطقة عازلة بعمق 50 كيلومتر إن لم يتم حماية حدودها، إن لم يتم وقف تهريب المخدرات أو ممنوعات من سوريا إلى داخل الأردن وبالتالي إلى السعودية. هذه إشارة كانت إشارة نوعا ما إشارة بأن هناك نوايا أخرى لدول أخرى تريد، خاصة موضوع السويداء. النظام يخشى أيضا من في حال تدخل النظام في السويداء فستكون هناك مبرر تحت طبيعة الحال كما حدث في كوباني، تدخل النظام يعني هجرة. طيب استاذ علي، شو هي الاوراق اللي موجوده بين ايدين النظام؟ يعني النظام لا زال يرى نفسه بانه حاكم سوريا وتفرج له ابواب العرب والجامعه العربيه والابواب الدوليه والاقليميه، ونظام يرى بنفسه بانه قادم الى المسرح السياسي. ما هي الاوراق الموجوده اللي ممكن يستخدمها النظام في الفتره التكتيكيه على الاقل؟ أنا باعتقادي النظام لا يمتلك الأوراق، بس من منحه الأوراق هم الأمريكان. الأمريكان منح الأوراق، بعض الأوراق للنظام. ماذا يعني هذا الكلام؟ يعني أن الأمريكان لا يريدون التخلص أو الإطاحة بهذا النظام، يريدون منه أن يعيش في هذه المرحلة على الأقل، لأن هذا النظام يلزمهم في أكثر من ملف. أصدروا قراراً ضد عمر بشير في السودان من محكمة الجنائية الدولية، طالبوه من خلال انتربول بضرورة إلقاء قبض عليه. 122 دولة وقعت على بروتوكول انتربول الدولي، بالتالي عمر بشير لم يعتقله أحد رغم أنه قام بزيارة السعودية ودول الخليج. بالتالي تركوه حتى أجبروه لتوقيع على إعطاء جنوب أو دارفور بحكم ذاتي، وبعد ذلك تم التخلص منه بطريقة أو بأخرى. أنا برأيي النظام أمريكان منعوه تنفس ولو عن طريق الجامعة العربية، أعطوه تنفس لكي يعيش فترة. يعني ممكن نشبه الوضع بأنه بأيام صدام حسين عندما كانوا الشيعة يحكمون جنوب كردستان العراق، وصدام حسين كان بقيان ببغداد لمدة سنوات، يعني أعطوه أوراق. ممكن أنا سمعت أكثر من مرة من الأمريكان أنه هم يعملون على تثبيت سياسة، تثبيت اللامركزية الموسعة. بمعنى ماذا يعني اللامركزية الموسعة؟ لماذا لا نقول اللامركزية الإدارية أو الفيدرالية؟ الأمريكان، أنا باعتقادي الشخصي بحسب معلوماتي ومتابعتي، الأمريكان سيفرضون على سوريا نظام اللامركزية الموسعة. هذه اللامركزية في عدة مراكز دراسات أجروا دراسات مطولة عليه، وأنا حضرت أحد جلسات في اسطنبول في 2022. كان محور النقاش أنه هل يمكن تثبيت نظام اللامركزية الموسعة في سوريا؟ نظام اللامركزية الإدارية في حال فرض نظام فدرالي، نظام اللامركزية الإدارية على المناطق، مثلا على عموم مناطق سوريا. هناك قوميات مثل القومية الكردية
ستخرج بدون حقوقها، بمعنى أن الكرد حقوقهم ليس فقط الحقوق الإدارية، هم يركزون، طبعا نحن الكرد نركز على حقوق السياسية والقومية داخل الوطن السوري. إذا اعتمد الأمريكان نظام اللامركزية الإدارية سيخرج الكرد بطبيعة الحال سيرفضون هذا، لأنه استاذ علي المحاضره اللي حضرتك حضرتها، يعني كانوا مسؤولين امريكان ام عباره عن اناس مثقفين او ساسه قدامى احتياط طبعا هو كان مركز دراسات، انا لا أريد أن أذكر اسمه، مركز دراسات في اسطنبول. أنا حضرت مركز دراسات، وكان محور النقاش أنه هل يمكن اعتماد نظام اللامركزية الموسعة. أنت جميع الناس تعرف أنه مراكز الدراسات هي تعمل لتوجهات سياسية معينة، تعمل لصالح قوة دولية. القوة الدولية لا تتخذ أي قرار سياسي إلا بالعودة إلى مراكز الدراسات وتستشير في كل شاردة وواردة. طيب أستاذ علي، كسياسي ألا ترى بهذا المصطلح بأنه نوعا ما ضبابي وغير قابل، مو غير قابل للتحقيق؟ ليس ضبابي، بس لكن دعني أكمل حتى أوصل الفكرة بشكل كامل. قلنا إذا النظام اللامركزية الإدارية الكرد سيرفضون هذا المشروع جملة وتفصيلا. النظام في حال طرح الفيدرالية، وضع السوري بالعودة إلى فترة الانتداب الفرنسي، إذا اعتمد الفيدرالية ل5 مناطق انتداب الفرنسي، فوضع سوريا بمعنى أن سوريا ذاهبة نحو التقسيم، فهذا دوليا غير مطروح حاليا. تقسيم سوريا دوليا غير مطروح، لكن ربما يكون على المراحل. أوجدوا مصطلح آخر وهو اللامركزية الموسعة. ماذا يعني اللامركزية الموسعة؟ يعني بأن تكون الجزء فكرة متقدمة عن اللامركزية الإدارية، وقليلا فكرة ولو قليلا من الفيدرالية. بالتالي دمجوا الفيدرالية واللامركزية الإدارية، أخرجوا منها اللامركزية الموسعة. وأنا باعتقادي الشخصي سيتم اعتماد هذا في الدستور السوري المستقبلي، سيتم اعتماد اللامركزية الموسعة، خاصة اليوم اللافتات المرفوعة في مظاهرات السويداء يقودنا إلى أنه هذا المشروع ذاهب نحو التطبيق، وخاصة في مناطق العشائر اليوم يرفضون، عشائر الشرق الفرات يرفضون بعودة إلى النظام. بدي أقول لك تماما أستاذ علي، تحديدا يعني إذا أنت رسمت هلا محور بين المشروع الأمريكي وبين طرح أفكار اللامركزية الإدارية الموسعة مثل ما حضرتك قلت، وقلت هلا الموسعة وليست الإدارية الموسعة، اسمها اللامركزية الموسعة. اللامركزية الموسعة. اوكي. وحضرتك قلت هلا انه العشائر يعني هن ضد هذه الفكره او هذا المصطلح، بمعنى انه ما يجري في الجنوب السوري قد يكون على تناقض مع السياسات اللي بتجري بالشرق السوري، اي بمعنى هناك لاعبين يعملون على التضاد على الحدود، بمعنى انه الأطراف العشائرية هلا معناتها داخلة بمحور آخر بعكس المحور اللي حضرتك حكيته هلا. تفضل. هلا تم تخيير العشائر العربية في شرق الفرات. أنا أتحدث إن خيروهم ما بين قسد ونظام، طبيعا هم يريدون قسد. طبيعة الحال عشائر لا تريد عودة النظام، هذا موضوع يرفضونه جملة وتفصيلا. لكن قسد استغلت هذه الفكرة وقامت بممارسة سياسة ممنهجة وفرض أجندات معينة على هذه المنطقة، وبالتالي هم اليوم قيام ثورة عشائر أو انتفاضة عشائر أو الاحتجاجات ضد القسد، هذه لم يكن من الفراغ. عندما نتعمق فيه سنجد بأن ليس من المعقول أن تنتفض كل هذه المناطق والأمريكان ليس لهم علاقة. علما هناك قاعدة عمر قريبة عن مناطق اللي حدث فيه مشاكل. أنا باعتقادي الشخصي العشائر
لن تقبل بعد اليوم بالعودة إلى النظام، وترفض القسد أيضا، وبالتالي لكن هناك هناك يعني أقنية مفتوحة بين النظام وبين العشائر بحسب بعض الأوراق أو حسب بعض الكتاب والسياسيين. نظام حاول الاصطياد في مياه العكرة داخل الصراع القائم في منطقة شرق الفرات، لكن أنا باعتقادي الشخصي بحكم المعلومات المتوفرة لدي العشائر ترفض التنسيق مع النظام. لكن ما أنا أريد أن أكشف بعض التفاصيل، بعض المعلومات لمتابعي أو لمشاهدي تلفزيون روشن تي في. نتذكر منذ شهر حدث لقاءات متعددة بين الأمريكان وقسد في أكثر من مكان. أنا مطلع على التفاصيل هذه اللقاءات. الأمريكان طبعا هذا موضوع سرب للإعلام أيضا، الصحافة الغربية تحدث عن هذه المعلومات بشكل مفصل، وحتى الإيرانيين والنظام ردوا على هذا الموضوع. الأمريكان حشدوا قواتهم 2500 عنصر جندي أمريكي تم استدعائه أو تم إدخاله من العراق إلى سوريا، بالإضافة إلى العديد من المواد اللوجستية، المدرعات. المهم قسد قالت للأمريكان لن نشارك في أي هجوم ضد الميليشيات الإيرانية. الأمريكان حاولوا إقناع القسد، لكن نحن نعلم بالعودة إلى الخلف القسد طبيعي أن ترفض هذه الفكرة، لأن قسد مرتبطة بحزب العمال الكردستاني، والحزب امتداده إيراني، وبالتالي من الطبيعي أن يرفض بدخول أي مواجهة عسكرية مع ميليشيات الإيرانية. بالتالي الأمريكان وجدوا نفسهم داخل خيارين أحلاهما مر. أولا، إما تخلي عن القسد. في حال تخلي عن القسد ستحدث فوضى. هناك الآلاف من عناصر داعش لا زالوا داخل سجن الهول. أنا أسميه السجن الأكبر في الشرق الأوسط هو سجن الهول. هناك سجن رقة المركزي، سجن حسكة المركزي. هناك آلاف من العناصر تنظيم داعش لا زالوا موجودين داخله. بالتالي الأمريكان قاموا، أنا باعتقادي الشخصي، طبعا هذا اعتقاد شخصي وهذا تحليل ليس معلومة، الأمريكان قاموا بإثارة موضوع العشائر لضغط على القسد للرضوخ. نحن شاهدنا خلال فترة قصيرة، خلال يومين أو ثلاثة، قامت عشائر، حدثت انتفاضة كبيرة ضد القسد، والأمريكان لم يعطوا أي موقف. تتذكروا موضوع السفارة الأمريكية في دمشق، طالبت قسد بإعادة نظر بموضوع مظالم أهالي دير الزور. كان موقفهم منحاز لأهالي دير الزور بدلا من قسد. ضغطت الأمريكان على القسد حتى رضخت واقتنعت ووافقت بالمشاركة هجوم على الميليشيات الإيرانية مقابل وقف زحف. يعني بمعنى أن القسد قاموا بدور وظيفي طلب منهم من قبل الأمريكان. بس تحسن جدلية العلاقة بين العشائر وبين النظام، لأن في بعض التقاطعات بين النظام وبين العشائر، وخاصة برفع وتيرة الوعي واللافتات ويعني الاستعانة بالقوموية والعنصرية والعربوية ودفع كل هذه المصطلحات وهذه يعني الشحن السياسي باتجاه صراع كردي عربي. يعني النظام حاول عبر أجنداته يعني، وبنفس الشيء سمعنا نحن من العشائر، يعني من راقب الوضع بشرق سوريا وراقب الكتابات وراقب الفيسبوك مثلا، يعني بتأكد أنه النظام والعشائر العربية هن على درب واحد وعلى سوية واحدة، وإن كانت هناك بعض التناقضات، والأمريكان يعني لهم حضور كبير بيناتهم. تفضل. الأمريكان حاولوا استثمار هذه الأزمة، حاولوا التدخل من بوابة عشائر إلى شرق الفرات. نحن نتذكر كلام وزير الخارجية للنظام فيصل مقداد من إيران، قال بأن إخراج النظام، إن لم نتمكن من إخراج النظام فأهالي والقبائل والعشائر هم الذين سينتفضون من الثورة الشعبية وسيخرجون الأمريكان كما حدث في العراق، حسب كلامه طبعا.
أنا باعتقادي النظام لا يستطيع اليوم دخول في مواجهة مفتوحة مع الأمريكان إلا من خلال بوابة العشائر. حاول استثمار، حاول التلاعب على أكثر من ملف، حاول اللعب على عاطفة العشائر. لكن أنا باعتقادي الأمريكان كانوا متحكمين بكل التفاصيل الصراع، كانوا على تواصل مع عشائر. نحن لقاءات دوحة التي حدثت ما بين قيادات في العشائر وما بين بوساطة قطرية وما بين ممثلين عن وزارة الخارجية الأمريكية في دوحة. الأمريكان كانوا متحكمين بملف العشائر، وبالتالي كانوا على التواصل مع قسد أيضا، حتى لا في حال الأمريكان كان لديهم تخوف في حال ضغطت قسد على العشائر ستتراجع، وممكن من الممكن أن ترمي بنفسها إلى أحضان النظام، وهذا ما يريده النظام بالضبط. لكن الأمريكان أنا برأيي أوقفوا هذا الصراع. استاذ علي العشائر يعني بكل وكليتها لهم غطاء اكبر، يعني لهم امتداد عشائري، لهم امتداد حتى يعني الى داخل دول الخليج العربي. يعني السعوديه هي اللي بتحمي هالحاله كلها. الامريكان اكيد هن على اطلاع، بس قصدي انه ممكن تلخص لنا الشعارات اللي رفعت بدور العشائر او بهذا النشاط، يعني حتى ذهب البعض الى تسميه هذه الحاله بثوره عشائريه. يعني لوين وصلنا نحن؟ وهناك من دفع بهذا الشحن العشائري القبلي القوموي العصبوي الاسلاموي، مثل ما قلت، باتجاه خلق صراع بين الكرد والعرب. نوقف على هالمفصليه شوي، تفضل. هذا الصراع كان مدروس، وحدث الصراع بشكل ممنهج، بمعنى عندما أراد الأمريكان تحريك ورقة العشائر قاموا بحركوا الورقة وضغطوا على القسد. عندما وافقت قسد على شروط الأمريكان بلغوا العشائر وأوقفوا الصراع. طبعا الحلول السياسية لا تزال عالقة، هذه الحلول لم يصلوا بشكل نهائي. العشائر تطالب اليوم أو تدعو بخروج بمغادرة عناصر قسد من دير الزور بشكل كامل. هذا موضوع مرتبط أيضا يعني بمعنى انتهت المعركة والعشائر لم تحصل على أي حقوق سياسية مثلا إلى الآن على أقل تقدير؟ أنا أعيد صياغة السؤال بشكل آخر. المعركة لم تنتهي، ورقة العشائر ستبقى بيد الأمريكان، ورقة المسيرات التركية هي أيضا بيد الأمريكان. بمعنى كلما تراجعت قسد خطوة للخلف فهي توعز بمسيرات التركية بقصف سياراتهم. نحن نلاحظ كل أسبوع هناك قصف. هذا موضوع من الطبيعي أن يكون بالتنسيق مع الأمريكان. ورقة الأخرى في شرق، حتى لا تلعب قسد بملفات أو تلعب على تناقضات ما بين واشنطن وموسكو، أوجدت أمريكان ورقة أخرى ضد القسد، وهي ورقة العشائر. الأمريكان لن يقوموا بحرق ورقة العشائر لأن هذه الورقة تلزمهم للضغط على القسد. أنا باعتقادي الأمريكان مواقفهم السياسية، سواء وزارة الخارجية أو السفارة الأمريكية في دمشق، من خلال تصريحاتهم كان يشتم منها رائحة أنهم منحازون بشكل أو بآخر لجانب العشائر، خاصة استخدموا مصطلح مظالم العشائر، بمعنى أن هناك انتهاكات، هناك قمع يحدث. يعني بمعنى استاذ علي الإقرار بالمظالم اللي حدثت مثلا على يد القسد ضد العشائر ممكن أن تتطور يعني إلى تشكيل وإلى بروز حالات سياسية معينة في الشرق السوري؟ بالضبط. أنا برأيي النظام الأمريكان لن يسمحوا للعشائر برمي أنفسهم إلى أحضان النظام. هذا أمر مستبعد. الأمريكان كما قلت، أمريكان متحكمون بكل التفاصيل في منطقة شرق الفرات. هذا الأمر مفروغ منه. لكن من جانب آخر تحاول الأمريكان أو يحاولون توزيع الأدوار، بمعنى
تم مناقشة موضوع من سيتولى الهجوم على ميليشيات الإيرانية. طبعا قوات الصناديد هي التي استاذ علي، مشان ما تروح الفكره منا بعد اذنك، ولكن من راقب شعارات العشائر ونشاطات العشائر والموتورات والاربيجيات والقتال والفيسبوك واورينت تي في والى اخره، الصراع كان محكم بجمله يعني كلمات، صراع كان موجه ضد الكرد حصرا. يعني من راقب الوضع ومن راقب الشعارات، الصراع كان ضد الكرد، لم يكن بظاهره ولا بداخله ولا بباطنه، لا ضد الإيرانيين ولا ضد النظام. تفضل. في 2014 عندما هاجم داعش مدينة كوباني، لو كنت موجودا على حدود كوباني ستلاحظ كل الوسائل الإعلام العالمية موجودة على حدود كوباني، حتى القناة الصينية أجرت معي لقاء، قناة الصين الشعبية على حدود كوباني أجرت معي لقاء، ولا زلت أحتفظ بهذا اللقاء. بمعنى أنه عندما يريد أمريكان تضخيم حدث ما، فإنهم يوجهون كل المنظومة الإعلامية بشكل محدد لتضخيم الحدث، لإثارة رعب في نفوس الخصم. ماذا يعني هذا الكلام؟ يعني الضغط المتبادل أو الضغط القوي باتجاه قسد حتى ترضخ. الموضوع كان إعلامي أكثر من ما هو موضوع ميداني. اللعبة انت ما استاذ علي، انت بعد اذنك ما جاوبتني على كلامي. الصراع انتقل من هالحاله اللي انت عم تشكل وعم ترسم المعادله الى صراع قومي حصرا. يعني الاعلام العربي وخاصه قناه اورينت يعني اشتغل على هالمحور. تفضل. أنا أريد أن أكمل، لكن أنت لا تعطيني المجال الكافي حتى أوصل الفكرة بشكل متسلسل. أنا برأيي الموضوع كما قلت، موضوع الإعلام كان مطلوب تضخيم هذا الحدث أمريكيا. طبعا كان مطلوب تضخيم هذا الحدث، تضخيم هذا الصراع بمعنى الضغط المتزايد على القسد. سمعنا أكثر من مرة من كلمات من أبناء العشائر، من أشخاص لا نعرف أسماءهم، استخدموا كلمات مصطلحات غير مناسبة ضد الكرد. طبعا أنا أريد أن من خلال منبركم أن أتوجه إلى جميع أبناء العشائر، إلى جميع أبناء الوطن. هل أتوجه بسؤال التالي: هل يجوز أن نحمل أهالي رقة وأهالي دير الزور بهجوم تنظيم داعش على كوباني والتدمير بنية تحتية وتهجير 400,000 شخص خلال ساعتين؟ هل يجوز أن نحمل أهالي دير الزور هذه مسؤولية تبنيهم لتنظيم داعش؟ طبعا لا يجوز هذا. الكرد لم يفعلوا بالضبط. الكرد لم يفعلوا. نحن لم نفعل ولن نفعل، ونحن كقوى سياسية خاصة المجلس الوطني الكردي أصدر بيانا، وضمن هذا البيان تم إشارة بأن من حق كل مكون أن يدير مناطقه نفسه بنفسه. هذا البند موجود ضمن بيان الذي صدر من مجلس الوطني الكردي. نحن نرفض أي مصطلح موجه ضد الكرد. هذه المصطلحات، هذه الكلمات الغير مناسبة ضد المكون. نحن كنا ضد حزب العمال الكردستاني، عانينا من ممارساتهم وانتهاكاتهم قبل أن يقوم أهالي دير الزور بتعرض لهذه الانتهاكات. في 2013 في شوارع كوباني سقط لدينا شهداء في شوارع كوباني في مظاهرات سلمية، والمصدر السلاح كان كوادر حزب العمال. طب استاذ علي، ماذا تقول؟ يعني ارجع بكلمه، لان في عنا محاور كثير بدنا نحكي فيها استاذ، يعني بجمله او بجملتين. يعني ماذا تقول عن الصراخ العشائري والصراخ الاعلامي العروبوي المعارضي الاسلاموي اللي حولوا المشهد كلياته الى ضد الكرد؟ هذا اللي بدي منك. تفضل. الكرد كما قلت، الكرد عانوا من سياسة حزب العمال الكردستاني قبل أن يعاني منه أهالي دير الزور. لكن أنا أريد أن أذكر بعض الوجهاء ما بين قوسين، أريد أن أذكر في دير الزور ورقة ليسوا هم وجهاء وشيوخ الكرد الذين لبسوا العباءة إلى مظلوم عبدي. ليسوا هم الكرد، هم نفسهم هم الوجهاء الذين سموا أنفسهم بزعماء العشائر أو بقيادات العشائر، الذين رحبوا بقسد
منحوهم كل الامتيازات، تعاونوا مع قسد، واليوم يدفعون فاتورة أخطائهم كما ويريدون تحميل الكرد هذه المسؤولية. هذا أمر مرفوض لدينا. نحن كرد منذ عام في الثمانينات. أنت ابن العفرين وتتذكر في الثمانينات تمكنت كوادر قنديل قاموا بتصفية كوادر أحزاب الحركة الوطنية الكردية في عفرين في كوباني. منذ 50 عاما الحركة الوطنية الكردية تعاني من هذه الممارسات. أستاذ علي، عندما يتعلق الأمر بحزب العمال الكردستاني وبالاتحاد الديمقراطي، لنا مواقف واضحة ولنا مواقف جريئة تجاه هذه المعادلة، ولكن يعني أن نحمل الموضوع ونكيل الموضوع بمكيالين، هذا اللي يعني مش مطلوب أو يعني غير مقبول. لنرجع إلى مساحة الحوار، فمناطق العشائر العربية مثلا تعتبر معقلا سنيا ومتلاصقا للجوار العراقي السني، فما حصل للسنة في العراق من أخطاء وكوارث وجودية وسياسية نراهم يكررونها اليوم بنفس الأهداف وبنفس الأدوات في سوريا. ألا تتفق مع الذين يقولون بأن هناك أطراف خارجية تدفع بالطائفة السنية لخلق الفوضى والحروب والالتزام العضوي بالداعش والراديكالية؟ يعني شفنا بين شعارات في نوع من أسلمة الموضوع، في نوع من إلباس لبوس العروبة، وحتى يمرر وخاصة الإيرانيين والنظام السوري وحزب الله. عندما نقرأ اللوحة في الشرق السوري وفي الدير الزور بشكل خاص، أكثريتنا ننسى وجود حزب الله ووجود الداعش في المنطقة، وكأن الصراع هو فقط حصري بين القسد وبين العشائر. تفضل. يعني دعني اسمح لي أن أقول المكون السني يعانون من الفراغ السياسي. عندما تنظر إلى الساحة الكردية ستجد بأن الكرد منظمون أكثر من أي مكون آخر، بغض النظر عن تفاصيل الأحزاب من انشق وماذا حدث، لكن بالعموم الكرد منظمون ضمن تصميم الحركة الوطنية الكردية. بحكم القمع الذي مارسه النظام ضد المكون السني، النظام أي شخص كان يثبت بانتمائه إلى حزب غير حزب البعث كان يعدم أو يحكم بالمؤبد. هذه السياسة أفرغت مجتمع من السياسة على مدار 50 عاما. بالتالي اليوم عندما يتصدر شيوخ العشائر المشهد، ماذا يعني هذا كلام؟ يعني أن هناك فراغ سياسي، عدم قيام عدم وجود أحزاب سياسية لتغطية هذا الفراغ، وبالتالي من الطبيعي أن يقوم أبناء العشائر ووجهاء العشائر بتغطية هذا الفراغ. أنا برأيي أخواننا السنة في العراق خسروا المعركة السياسية، لم يستوعبوا ما حدث داخل العراق، بأن هناك مخطط أكبر من الجميع. كوندليزا رايس وزيرة الخارجية الأمريكية تحدثت في لبنان قبل غزو العراق، قالت بأننا أمام ساحة مفتوحة اسمها فوضى الخلاقة أو سنعمل على بناء الشرق الأوسط الجديد. هذه القوى الدولية ستفرض أجندات محددة على أبناء المنطقة. نتذكر قاموا بتفكيك الإمبراطورية العثمانية، دعموا الثورة العربية من السعودية، أتحدث عام 1916 ما بعد 1916. وبالتالي عندما انتقموا من الدولة العثمانية قاموا بفرض اتفاقية سايكس-بيكو. وبالتالي اليوم تاريخ يعيد نفسه، هم لديهم مشاريع محددة. طيب خلينا بالجانب السني. هل ما خسره السنة في العراق سياسيا كما أسلفت حضرتك؟ يعني هل هن قادرين على استيعابه وعلى امتلاكه واحتضانه والحصول عليه في سوريا؟ يعني نفس تقريبا في تشابهات، في تقاطعات كتير كبيرة بين السنة في العراق والسنة في سوريا، وفي تقاطعات أيضا بين طرفي الكرد على طرفي الحدود أيضا. يعني في تشابهات ماكنة. ممكن يعني مستقبل الطرف السني في المعادلة. تفضل.
يعني أنا برأيي هناك كما قلت هناك فراغ سياسي، لا أحزاب سياسية سنية قوية في الساحة، لا وجود لهذه الأحزاب، بغض النظر إذا كان هناك وجود ائتلاف سوري المعارض، هو ائتلاف مكون من مجموعة قوى سياسية لا يمثل مكون واحد. بالتالي أنا برأيي دخول وجهاء العشائر أو أبناء العشائر على الخط هو لوجود فراغ سياسي كما قلت. إن لم يعيدوا، أنا من خلال منبركم أريد أن أتوجه إليهم، إن لم يعيدوا إعادة نظر في سياساتهم ويبحثوا عن شركاء حقيقيين ككرد. نحن كرد ندفع فاتورة لأننا وقفنا مع ثورة سورية. دعك من حزب الاتحاد الديمقراطي وحزب العمال الكردستاني، هؤلاء ليسوا سوريين ولا علاقة لهم بالوطن السوري، لكن كحركة وطنية الكردية الجميع يتذكر في 2011 أرسل نظام طائرة هليكوبتر إلى مطار قامشلي. الحركة الوطنية الكردية من أقصى يمينها إلى أقصى يسارها رفضت الذهاب إلى دمشق والتفاوض مع النظام على أشلاء أبنائنا أبناء الثورة في حمص ودرعا. طيب أستاذ علي، في هذه المفصلية إذا أراد الكرد والسنة كما أسلفت يعني بناء روابط وشائج تاريخية ووطنية، مع مين ممكن واحد يحكي؟ يعني مع العشائر؟ ما هي القوى الوليدة؟ يعني ممكن أنه في المستقبل راح تكون لهم حالة سياسية معينة حسب اطلاعك وحسب معلومات اللي متوفرة عندك. أنا برأيي المجلس الوطني الكردي كان لديه تجربة خجولة، أو ما سمي بالتحالف أو التكتل الذي تم تأسيسه مع أحمد جربة، معروف اليوم بجبهة السلام والحرية. هذه خطوة كانت خطوة متقدمة وخطوة مطلوبة للكرد والسنة داخل سوريا، لكن هذه الكتلة بقيت هشة ولم يتم تفعيلها بشكل كامل. هذه من حيث المبدأ كانت فكرة جيدة، لكن بقيت ضمن إطار محدد ولم يتوسع نفوذها داخل سوريا. لكن ما أود قوله عبر منبركم، يجب بحث عن كيان واسع، كيان شامل يتضمن جميع الكرد الوطنيين وأخواننا السنة وجميع مكونات الشعب السوري. نحن شعب واحد. الحركة الوطنية الكردية منذ 70 عاما لم يطالب يوما بالانفصال أو انقسام أو حق تقرير المصير، فهي حقوق سياسية ثقافية اجتماعية ضمن الوطن السوري. من هذا المنطلق يجب أن يكون هناك احترام متبادل ما بين جميع المكونات. ساحة سنية هناك فراغ سياسي، لا يوجد أي كيان سياسي يمكن أن في هذا الوقت يمكن أن نتوجه له أو نخاطبه بشكل محدد. هناك تشتت، والنظام طبعا النظام كما قلت النظام هو الذي يتحمل المسؤولية. وخاصة هناك فيتو على جماعة الإخوان المسلمين. وبناء على هالكلمة أستاذ علي، على حالة التشتت، أنه القسدة أعلن القسدة يعني عن انتهاء المعارك، وكما أسلفت أنه وسألتك أنه يظهر بأنه العشائر لم يحصلوا في هذه المعركة على الوجبة السياسية أو الحقوق السياسية. أستاذ علي، سوريا دولة غنية، كتب أحد الأصدقاء أنه سوريا دولة غنية بمكونات المتنوعة الطائفية والإثنية، وبمراجعة بسيطة لتاريخ سوريا منذ نشأتها وإلى اليوم فمرت سوريا بمراحل فوضى كبيرة، وقد لعبت الطائفة السنية دورا أساسيا في تلك الفوضى، وكان يتطلب منها لعب دور الوازن والمدافع عن بقية المكونات كونها تشكل الطائفة الأكبر. فهذا راح يكون آخر سؤال عن الأخوة السنة. تفضل. حقيقة جميع المكونات أو جزء من كل مكون لعب الدور سلبي كما سماها أحد المتابعين، لعبوا الدور السلبي في أزمة سوريا. هناك جزء من الأخوة أو المكون علوي لعبوا دور سلبي في مناطق السنة، في حلب، في حمص، لعبوا دور سلبي زرع أحقاد لمئات السنين. الأخوان السنة أيضا الذين انخرطوا في تنظيمات الإرهابية مثل جبهة النصرة أو تنظيم داعش، هؤلاء أيضا لعبوا الدور السلبي. وما يقوم به كوادر حزب العمال الكردستاني في دير الزور هم أيضا يلعبون الدور السلبي، يحاولون خلق صراع عربي كردي وزرع احتقان يمتد لمئات السنين. نحن
كحركة وطنية الكردية، أنا أسمح لنفسي أن أتحدث باسم الحركة الوطنية الكردية، ليس مع التوجه أن تزرع الأحقاد مع جميع المكونات. نحن نتعايش في هذه المنطقة سواء كردا عربا تركا، جميع المكونات نعيش في هذه المنطقة جنبا إلى جنب. قوى دولية على مرور التاريخ تدخلت في هذه المنطقة، زرعت أحقاد، أحدثت شرخ بين هذه المكونات، حاولت التلاعب بمفاصل هذه المكونات لإثارة الخلافات والفوضى، وبالتالي الاستثمار هذا الموضوع. وما يحدث في دير الزور اليوم هو أكبر دليل على ما أتحدث عنه. موضوع دير الزور كما قلت، دعني أختم موضوع دير الزور. أريد من عشائر أن انتفضت، وعندما أريدت منها أن تنطفي هذا البركان انطفت وحققت أهدافها. بالنسبة للأمريكان حققت أهدافها. ستبقى هذه البؤرة، ستبقى موضوع العشائر بؤرة يمكن أن تنفجر في أي لحظة بمثابة قنبلة موقوتة بس حضرتك إن لم تبحث قصد عن حلول حقيقية في منطقة دير الزور. حضرتك أسلفت بأنه النار العشائرية وهالصراع وهالنشاطات اللي صارت بدير الزور، يعني النار هذه الحرب يعني لم تنطفئ. أنت قلت هالكلام ببداية الحديث، لكن لو اختزلنا أدوات هذه الحرب والوسائط والوسائل المعرفية والسياسية والفكرية أستاذ علي اللي استخدمها بعض الأطراف يعني في تعريف الحرب، سنشاهد بأن هناك قوى أقليمية غير الأمريكان. وكان نحن أنا وأنت هلأ عم نحكي مجرد عن لاعبين أو عن طرفين متخاصمين بس، ولكن هناك أطراف داعمة لكل هذه ولأطراف الحرب. يعني مثلا بغض النظر عن القوى الإعلامية العروبوية والإسلامية والمعارضات العربية المشتتة كلها دخلت على الخط. رأينا دخول تركيا أيضا دخلت على الخط بشكل كبير، والنظام السوري أيضا، والنظام الإيراني، وجبهة النصرة وتحرير الشام والجولاني وأبو عمشة وغيرهم. فالكل عازمون على أن الحرب هي حرب عربية كردية. فإذا الأمريكان والقسدة أو الأطراف الوطنيين الآخرين في سوريا لهم أجندات أخرى، ولكن الأطراف الكثيرة التي تشارك في هذه الحرب تدفع هذه الظروف باتجاه قيام حرب كردية عربية. هل ستحصل لا سمح الله هذه الحرب بين الكرد والعرب؟ أنا لا أسميه حرب، لأننا ككرد لا نمتلك جيش، ولا أخواننا السنة لا يمتلكون جيش، لكن أنا أسميه صراع عربي كردي. من المستفيد من هذا الصراع؟ المستفيد هل نحن ككرد سوريين بكامل تفاصيله وقواه السياسية والوطنية، هل نحن لدينا مصلحة في الدخول مع صراع مفتوح مع المكون السني أو مع المكونات الأخرى داخل سوريا؟ طبعا لا، ليس لدينا مصلحة. لم ندخل ولن ندخل، وسنبحث عن سبل التعايش، سنبحث عن توافقات ما بيننا، ونعيش ضمن هذا الوطن منذ مئات السنين. لكن سؤال الثاني الذي يطرح نفسه بقوة، هل لإخواننا السنة أو المكون السني لديهم مصلحة في توجيه بوصلتهم نحو الكرد وتوجيه مصطلحات ما بين قوسين بذيئة باتجاه الكرد، أو ما هو برنامجهم السياسي، أو شيطنة القضية الكردية؟ هل لديهم مصلحة؟ طبعا ليس لديهم مصلحة. من المستفيد من إثارة موضوع صراع العربي الكردي؟ من المستفيد؟ النظام هو المستفيد، والأمريكان والإيرانيين، القوى الدولية الخارج عن سوريا هم المستفيد من إثارة هذه التوترات. أنت تلاحظ اليوم، يعني دعني أنتقل إلى موضوع الخلاف ما بين أشبه ما يحدث اليوم داخل أذربيجان وأرمينيا. عندما يحدث أي خلاف صغير سنلاحظ كل قوة دولية تحاول التدخل والاستفادة من هذه الظروف. ما حدث في دير الزور، هناك قوى كإيران، نظام، حتى الروس حاولوا بشكل أو بآخر تدخل ضمن هذا الصراع، لكن الأمريكان أطفوا نار بركان العشائر ولو بشكل مؤقت حتى تكون متحكمة بكامل تفاصيلها، حتى تكون متحكمة وتكون قادرة على تدوير الزوايا وفق السياسة الأمريكية داخل سوريا. عموما أنا برأيي
نحن ككرد سوريين لا مصلحة لنا، ككرد سوريين لا مصلحة لنا في الدخول في صراع مفتوح مع أي قوة سياسية أو عشائرية أو اجتماعية. لكن أنا من هذا المنبر أتوجه جميع القوى السياسية أن يعملوا جاهدين بالتوجه نحو عشائر العربية، بإيجاب، بتواصل معهم، بالجلوس معهم، بدخول لقطع نار الفتنة، لإثارة نار الفتنة. ونحن نعيش جميعنا في هذه المنطقة منذ مئات السنين، ولم كرد لم يكونوا مهاجرين من دول أخرى، هم شعوب هذه المنطقة يعيشون على أرضهم تاريخية كما بقية المكونات. النظام لعب على يجب أستاذ علي يجب أن يطرح هذا الكلام على أطراف المعارضات المختلفة اللي عم بيصادروا القرار الكردي، اللي عم بيصادروا الحقوق الكردية. ممكن يعني نوجه هذا الكلام ليس إلى يعني المناطق والعشائر العربية بشكل عام، لازم نوجهها إلى الأطراف السياسية المتحكمة بالقرار السوري وبالمفصل المعارضي. تفضل. حقيقة جميع النداءات وجميع الكلام بالنسبة للقوى السياسية التي لديها أجندات محددة داخل ساحة سوريا، هم أصلا لا يسمعون، لا يريدون سماع هذا الكلام، لأن كل كلام يتوجه نحو الوحدة الوطنية هذا الكلام يزعجهم، هذا الكلام يضيق من مشروعهم داخل سوريا. مشروعهم مشروع توسعي، مشروع يريدون التفتيت جغرافيا سوريا على مراحل. منذ 2010 و2021 22 أصبح نحن نمر في أصبح 12 عاما، يعني بمعنى أصبح هناك وقائع جديدة على الأرض داخل سوريا. مدينة إدلب تعيش منذ 12 عاما أو 11 أو منذ 10 سنوات تعيش بحالة إدارة ذاتية. مناطق شرق فرات تعيش حالة إدارة ذاتية. السويداء تطالب اليوم بنفس الفكرة. 10 أعوام أخرى مع احتفاظ بهذه الوقائع على الأرض، بأننا نحن يعني نتجه نحو تثبيت هذه الوقائع على المدى البعيد. كلام جميل. اللعب على حبل الدويلات الصغيرة حتى تكون القوى الدولية متحكمة بجميع هذه الجزئيات وتحركها وفق. طب أستاذ علي، ممكن نوجه كلام آخر للعشائر وللي عم يتابعونا خاصة من الأخوة العرب؟ يعني ممكن نقول إنه هل الكرد يعني اللي شاركوا أو قسد اللي شاركت بمعارك العشائر مثلا في دير الزور وفي ضواحي وقرى دير الزور، هل الكرد كانوا قادرين على رفض المشاركة في هذه الحرب العباسية، أم أنهم كانوا مجبورين ومحكومين بالقيود ولا بد لهم من القيام والمشاركة فيها؟ يعني لازم الأطراف كمان تفهم. تفضل. أنا أوجه سؤال بالصيغة الأخرى: هل العرب كانوا راغبين بالمشاركة في تنظيم داعش والهجوم على كوباني؟ أنا أقول لا طبعا لا، ولكن الكرد والشارع الكردي أستاذ علي، والمثقف الكردي والكاتب الكردي والسياسي الكردي لم يقم بحرف المسار من معركة بين داعش، بين قوى الظلامية وقوى الحرية، إلى معركة قومية بس. ولكن نحن يعني عم نلوم الأطراف اللي عم تقوم إلى تحريف المسار وخلق معركة عربية. كل الحديث يكمن ويذهب بهذا الاتجاه فقط. كل السياسات التي تعمل على زرع بذور الفتنة ما بين الكرد ومكونات أخرى هذه ستفشل كما فشلت سابقا. نظام لعب على هذا الحبل أكثر من 40 عاما، حاول إثارة الخلاف، إثارة الفتن ما بين أخواننا السنة وما بين الكرد. لكن نحن خاصة الحركة الوطنية الكردية نجحت في هذه الاستراتيجية، نجحت في عدم الانجرار، أنا أؤكد على هذا الكلام، عدم الانجرار إلى مستنقع الفتن مع المكونات الأخرى، حافظت على هدوءها. آخر بيان لمجلس الوطني الكردي يؤكد على هذا الكلام، بأننا نتعامل مع السياسة وفق العقل والمنطق، لا ننجر إلى سياسات التي يمكن أن
تزرع حقود لسنوات طويلة. بالتالي أنا برأيي نحن مصلحتنا ككرد سوريين أن نبقى داخل حقل السوريين، نبقى مع الشعب السوري مع مطالبهم المحققة نحو التحرير، نحو العدالة والمساواة، نبقى نتكاتف سويا مع القوى الوطنية الحرة، القوى الوطنية الحرة الثورية. نحن لدينا الكثير من المشتركات في المستقبل السوري، لكن أي صراع، أي توجه أو دفع الأمور نحو تصادم عربي الكردي، جميع المكونات سيكون خاسرون، الكرد سيخسرون، الأخوان العرب سيخسرون، والمستفيد هم القوى الدولية الذين يعملون على إثارة الفتن. بالتالي نحن بلى استاذ علي، يعني هلا الحرب انفرضت، مثل ما عم بفهم منك انه الحرب انفرضت على الكرد وعلى العرب يعني من اللاعبين، وكأننا نحن عم نحاول انه نغطي الشمس بالغربال. يعني الصراع البيني، الصراع الموجود، الصراع الثقافي والصراع القومي اللي موجود ما ممكن ازالته خلال يوم او يومين او 10 سنين او 20 سنة. يعني الحرب على ابواب الكرد فقط. رح ندخل الى الداخل الكردي استاذ علي، خليني معك شوي. الحرب على ابواب الكرد، والكرد وحدهم هن منشغلين بامور الانشقاقات وانشاء وتشكيل الاحزاب، ويدخلون الحروب الخاسره ويخرجون من المعارك وهم مكللين بنياشين الخسارات التاريخيه. فاذا نظرنا الى الخارطه السياسيه للشعوب السوريه سنرى بان الكرد هم الاكثر تضررا في كل جنبات هذه المعارك وهذه الحروب. كيف تقرأ المشهد الكردي في ظل هذه الأزمات والحرب لا سمح الله على الأبواب وتقترب من المناطق الكردية، والكرد لا يريدون الحرب بأي شكل من الأشكال؟ تفضل. حقيقة ما قبل 2011 النظام كان يتعامل مع ملف الكردي بحساسية وبحذر، بمعنى كان يريد أن يكون هناك أحزاب سياسية من حيث الشكل، أن يكون هناك أحزاب سياسية من حيث الشكل، لكن من حيث المضمون هذه الأحزاب تلعب دور إصلاحي داخل المجتمع. الحركة الوطنية الكردية بكامل تفاصيلها من أقصى اليمين إلى أقصى اليسار لعبت دور الإصلاحي داخل المجتمع، زرعت التوعية ونشرت التوعية بين الناس، قللت من المشاكل، فرضت سياسة الاحترام ما بين الأفراد داخل المجتمع. لكن بعد 2011 بعد أن فرضت ثورة سورية وقائع جديدة على الأرض لم يتغير من كانوا يتصدرون المشهد، لم يتغير، بقوا نفس هؤلاء، وبالتالي لا يمتلكون الخبرة. كل الذين يتصدرون المشهد، أنا أتحدث عن الأحزاب الكردية، تصدروا المشهد ليس لديهم خبرة كافية للتعامل مع السياسة الدولية والإقليمية والمحلية. بمعنى نلاحظ اليوم في قامشلي في مناطق الكردية إن معظم الناس، معظم الأحزاب منشغلين بقيل وقال، من انشق ومن ترك ومن تم انتخابه للسكرتير ومن أعلن عن حزب جديد. كل هذا لم يأتي من الفراغ، إنما تم العمل على هذا الموضوع بشكل ممنهج، تم إشغال الحركة الكردية بمواضيع ثانوية، وبالتالي حتى هم يتحكموا بقرارنا السياسي، القوى الدولية أنا أتحدث. عموما نحن نحتاج داخل المجتمع الكردي، نحتاج إلى انتفاضة ضد هؤلاء الذين خاذلوا أحزابهم قبل أن يخاذلوا المجتمع وأبناء شعبنا. هؤلاء لم يكونوا وفق المستوى المطلوب، لم يمارسوا السياسة، لم يخرج أحد، أنا دعني أسمح لنفسي، لم يخرج أحد قائد. أنا ما بعد قائد شهيد مشعل تمو لم يظهر قائد داخل ساحة الكردية، لم يظهر. أنا حتى الآن لا أرى أي قائد بصفة قائد يمكن أن يقود الشعب الكردي، يمكن أن يكون جريئا ويواجه الشارع ويواجه النظام ويواجه كامل التفاصيل، حتى يواجه الأمريكان. لا يوجد.
كل شخص، كل مجموعة مرتبطة بأجندة استاذ معينة. علي، يعني حديثك عن جد ممتع، ولفتني كثير انه مآخذك على الوجود الامريكي والوجود الدولي. فامريكا هي يعني قوة دولية، وجاءت الى المنطقة عبر تحالف دولي ما انا طلبته ولا انت طلبت، ولكن يعني احيانا بلاحظ انه في تغاطي عن دور اللي عم بيقوم في مثلا ايران، والدور التركي في المعادلة السياسية في المنطقة اللي بترتقي الى درجات الجرائم. يعني ما عم نحكي عن دور يعني القوى الاخرى، وكأن الامريكان هي السبب الاساسي في اشعال النار وفي اشعال الفتن والقيام بالصراعات وخلق الصراعات والفتن بين الشعوب والمذاهب. يعني ما بتشوف حالك انه وكأن انت عم تدفع كثير نحو الامريكان؟ أنا دعني أتساءل بصيغة أخرى: من الذي أتت بميليشيات إيرانية من إيران عبر العراق إلى داخل سوريا؟ من الذي أتى بحزب الله؟ من الذي أتى بحزب العمال الكردستاني وأدخل كوباني؟ من أتى بتركيا إلى مدينة عفرين؟ من أدخل إيرانيين؟ من عندما لاحظ الأمريكان بأن النظام سيسقط في 2015 أتى بروس ليدافع عن النظام؟ بس كل هذه أذكرك الفوضى. بنقطة السماح لحزب العمال الكردستاني بالدخول إلى كوباني والمناطق الكردية الأخرى، فتركيا هي التي سمحت أيضا في صور، في أدلة، لا ننسى لأنه باراك أوباما هو الذي طلب من الأتراك بإدخال هذه المجموعات إلى كوباني، وقاموا على فور فيما بعد قاموا على فور بإنزال جوي فوق مدينة كوباني، وتركوا لهم الأسلحة في جبهات ودعمهم، وبالتالي أصبح اليوم أمور خارج عن سيطرة الجميع. طيب أستاذ علي، شاهدنا قوات العشائر وهي تستهدف الطرف الآخر من القسدة بقذائف المدفعية في محيط مدينة عين عيسى والطريق الدولي M4 شمال الرقة. من أين جاءت هذه العشائر العربية بهذه الأسلحة، ومن أين حصلت على هذا الكم وهذه الأسلحة الضخمة، ومن هم الممولون؟ وتركيا كم هي بعيدة عن خط النار؟ تفضل. من أين، أنا دعني أتساءل بصيغة أخرى: من أين أتت قسد بطائرات مسيرة أو بأسلحة موجهة للطيران؟ من أين أتت؟ دعني أقول كل طرف، كل أداة، دعني أسميها كل أداة اليوم تحارب على الساحة السورية هي لديها دولة تدعمها، فهذا موضوع لم يعد خافيا على أحد. معارضة طبيعي أن تتنسق مع الأتراك، هذا موضوع، كما قصد تنسق مع الأمريكان، كما ميليشيات الإيرانية مع النظام، مع روس. من الذي دعم العشائر أستاذ علي؟ قذائف المدفعية من الذي أعطاهم للعشائر؟ تفضل. عشائر دير الزور أنت تقصد؟ بالضبط. أنا لم أسمع أنه عشائر دير الزور قد استخدموا سلاح المدفعية، أنا لم أسمع بهذا الكلام. يعني أنا أنفي هذا الكلام بأنهم استخدموا، إلا إذا كانوا استولوا على أسلحة قسد، فهذا موضوع آخر. ممكن نراجع فيديوهات أوريان تي في، يعني القوات العشائر تستهدف قذائف المدفعية ضد القسد في محيط مدينة عين عيسى. ربما كان هذا المشهد، ربما يكون هذا المشهد في ريف حلب، فهم تابع لقوى المعارضة، لكن في دير الزور لا يوجد، أنا أتحمل مسؤولية كلامي، يعني لا يوجد مدافع في دير الزور، إلا إذا كان أبناء العشائر استولوا على مدافع قسد واستخدموا. هذا موضوع أنا ليس لدي اطلاع عليه. طيب كم كانت تركيا بعيدة عن ساحة المعركة؟ والمعركة انتهت طبعا. أنا برأيي بما أن الأمريكان كانوا متحكمين بمفاصل هذا الصراع، بما أن الصراع كان مدروس وأريد من هذا الصراع أن ينفجر، أريد منه، فبالتالي جميع الأطراف بما فيه النظام والإيرانيين والأتراك تعاملوا مع هذا الحدث بشكل حذر وعدم تدخل، لأنهم ربما البعض فسروا بأنه ربما يكون فخ لاستدراج قوى أو أدوات أخرى إلى داخل هذا الصراع. بالتالي الجميع تعاملوا مع هذا الملف بحذر شديد. نعم. الجولاني وجماعة العمشات وغيرهم من الفصائل الإسلامية الراديكالية طرحت أيضا المساعدات للعشائر. هل هناك عندك معلومات حول التعاون والتعامل بين العشائر والجولاني وإمارة إدلب وأبو عمشة وغيره؟
لو أطال الصراع لأسبوع آخر، أنا برأيي كان هناك أطراف أخرى ستتدخل في هذا الصراع وأدوات أخرى، وكان سيكون باب مفتوحا لجميع الاحتمالات، لجميع أطراف ستتدخل في هذا الصراع. لكن الأمريكان باعتقادي الشخصي أوقفوا هذا الصراع حتى يغلق الباب أمام جميع، حتى يمنعهم من تدخل داخل هذا الصراع، وبالتالي قاموا بتحجيم هذا الصراع وإطفائه ولو بشكل مؤقت. أنا أؤكد على ولو بشكل مؤقت. طيب، لنذهب إلى دور اللاعبين. سنأخذ دور الائتلاف الوطني السوري في المقام الأول. كيف ترى، يعني بتشوف من خلال هذه الحرب، في وقت سمعنا بأنه أمريكا حاولت وتحاول تقريب وجهات النظر السياسية بين أطراف المعارضات السورية، وخاصة الإدارة الذاتية والائتلاف الوطني السوري. أمريكا عملت على هذا المحور، وهناك من يقول بأن تركيا هي صاحبة كلمة الفصل وتمنع هذا التقارب. واليوم هناك حرب طاحنة تعصف بالائتلاف الوطني السوري، وهناك أيضا محاولة لاختيار هيئة سياسية ورئاسة غير متجانسة يعني في بعض تجلياتها، وما يدل كل هذه الصراعات على أنه هناك نوع من الخلل السياسي التنظيمي في العمل المعارضي. كيف راح يؤثر هالموقف على مستويات المعارك مثلا، أو ارتدادات المعارك في الشرق السوري؟ حقيقة قوى المعارضة السورية بما فيهم ائتلاف سوري المعارض لا حول له ولا قوة، نتيجة التدخلات الدولية كما ذكرت سابقا في الصراع السوري. بالتالي جميع الأدوات، جميع الأطراف اللي كانت مشاركة يوما ما في سوريا كانوا جزء من النسيج السوري، أصبحوا اليوم مهمشين. من قوى دولية تتعامل اليوم مع أطراف التي تحمل السلاح، سواء كان جبهة نصرة أو فصائل المعارضة على الأرض أو قسد أو جيش سوريا الحرة في قاعدة تنف أو ميليشيات إيرانية. هؤلاء اليوم لديهم تم تسليمهم طبعا الساحة، وهم يديرون المشهد اليوم طبعا بأوامر من قوى دولية. باعتقادي القوى السياسية اليوم مهمشة، سواء من الائتلاف أو المجلس الوطني الكردي أو كل القوى السياسية السورية، لأنه إن دل هذا الموضوع إنما يدل على أن حل سياسي، لا حل سياسي في الأفق في المدى المنظور، لا حل سياسي، وبالتالي التركيز يتم فقط على القوى المسلحة، وهذه القوى تتلاعب في الميدان وفق أوامر الخارجية. باعتبارك عضو بصفة مستقل في المجلس الوطني الكردي، سمعنا بأنه حضرتك مرة قدمت بعض المطالب. ماذا كانت مطالبكم بهذا الصدد، وهل سيتم تلبية يعني تلك المطالب حتى تحضروا اجتماع المجلس، وأنت مقاطع لاجتماعات المجلس كما سمعنا؟ تفضل. لم أسمع بهذا الكلام. أنا عضو بتيار المستقبل، عضو قيادي بتيار المستقبل. انضمينا لمجلس الوطني الكردي ب 2015. أنا ممثل تيار المستقبل في مجلس الوطني الكردي، لكن حدثت خلافات داخل التيار، خلافات تنظيمية حدثت. لا يوجد لدينا خلافات سياسية، هي خلافات تنظيمية. لم نعقد مؤتمر منذ 9 سنوات حتى الآن. لا يوجد لدينا قيادة فاعلة في الميدان، قيادة تعمل. لا يوجد لدينا اجتماعات. مشعل تمو في 2011 حل التنظيم بشكل كامل، بالتالي تيار يختلف عن الأطر التنظيمية الأخرى. ليس لديه تنظيم فاعل بمعنى الحقيقي للتنظيم. وهذه الخلافات بقيت عالقة، وأنا لازم داخل مجلس الوطني الكردي سواء بصفة مستقل أو بصفة تيار، فهذا التحصيل حاصل. تجنبا أنا أتجنب الدخول في خلافات أو صراعات مع أي شخص، مع أي طرف، مع أي أنا أثق بنفسي وبقدراتي وبطاقاتي. أعمل بشكل يومي على مدار الساعة لشعبي وخدمة لأهلي وخدمة
لوطن سوريا. تسلم تسلم تسلم. موضوع صراعات تنظيمية، صراعات داخل كتل، داخل لا يهمني، لم يعد يهمني. أنا أركز حاليا بوصلتي على الوطن السوري وعلى القوى الوطنية السورية، وأنسق معهم لكي نتكاتف سويا ونعمل حتى نحقق أهدافنا نحو الحرية والعدالة. أستاذ علي، سؤال مكرر ولكن يطلبون الإجابة. أنتم كأحد الكتاب الذين يكتبون حول هذه المعارك وتطرحون الكثير من المواقف، لكن أغلب الآراء من طرفكم التي تأتي تذهب إلى اتهام الإدارة الذاتية بالإرهاب والقتل والجرائم، وتضغطون الطرف عن تنظيم داعش الإرهابي المتعشعش ما لا يزال يعني في مناطق العشائر، وعن وجود معسكرات حزب الله والنظام السوري في دير الزور وفي مناطق العشائر. عندما هاجم تنظيم داعش على مدينة كوباني ب 2014، أنا لدي مداخلات بشكل يومي على قناة BBC، على الجزيرة، على قناة عربية الحدث. كنا ننتفض على الإعلام. واجهنا سويا تنظيم داعش الإرهابي، وأنا أكثر شخص من كوباني ظهر على القنوات الإعلامية العالمية، حتى قناة روسيا وقناة الصين الشعبية. وحدنا صفوفنا في اتجاه تنظيم داعش ومحاربة تنظيم داعش. لكن هناك سؤال كبير يوجه نفسه: هل هناك اليوم تنظيم داعش داخل كوباني وداخل قامشلي؟ السؤال لا. إذن من يهجر أهالي كوباني اليوم؟ عندما تأتي اليوم إلى تركيا ستجد أهالي كوباني يغادرون كوباني على نهارا، وفي ساعة 12 ظهرا يخرجون من كوباني ويدخلون تركيا، ومنها إلى يتم تفريغ كوباني بشكل ممنهج ومدروس. إذن سؤال مكرر: من يقوم بتهجير الناس؟ من يقطع الكهرباء عن الناس؟ هل داعش أم قسد؟ ألا نستطيع أن نقول بأن الذي أفرغ عفرين ويقوم اليوم بالتغيير الديموغرافي يساهم بشكل أو بآخر في إفراغ كوباني أيضا؟ كوباني حقيقة، موضوع كوباني موضوع مشابه بحد كبير لموضوع عفرين. موضوع عفرين اليوم أنا باعتقادي الشخصي وضع داخل عفرين أفضل من وضع داخل كوباني. ربطة خبز اليوم داخل كوباني ب1000 ليرة، ومنبج بين كوباني ومنبج 60 كيلومتر ب500 ليرة. إذا لماذا فرض هذه السياسة ممنهجة على أهالي كوباني؟ لماذا فتح ممرات من كوباني إلى تركيا إلى مناطق النظام؟ شخص يخرج من جراج كوباني ويصل إلى داخل لبنان ولا حاجز يعترض عليه، ولا حاجز إيراني أو نظام يسأل أين هويتك. جميع القوى اليوم تعمل على إفراغ مدينة كوباني. حزب العمال الكردستاني جزء من هذه المنظومة، جزء من هذا هي الآلات المنفذة في الميدان تحاول تفريغ كوباني كما فرغت عفرين وسلمتها. أنا باعتقادي الشخصي نحن يوم سلمنا أمرنا، سلمنا إدارتنا لهذه المنظومة، كان يجب أن نعتقد بأن مصير هذه المناطق ستكون نحو الدمار والخراب. كيف تقرأ الموقف الروسي فور حدوث المعارك بين القسد والعشائر؟ رأينا بأن روسيا أيضا قامت بقصف بعض الأطراف اللي كانت عم بتحاول تروح من طريق جرابلس لمساندة العشائر في المنطقة، وروسيا قامت بقصف كبير. كيف قرأت الموقف الروسي؟ هل الموقف الروسي عبارة عن داعم أو مساند لبعض الأطراف الداخلية أو الإقليمية؟ تفضل. أنا باعتقادي الشخصي اليوم هناك دعني أسميها هدنة صامتة داخل سوريا، بمعنى كل طرف التزم ضمن حدود المرسوم له، سواء داخل معارضة، سواء داخل مناطق النظام أو مناطق قسد. كل فريق من هؤلاء اللاعبين داخل الساحة السورية يحاول تجاوز هذه الخطوط. الطرف المقابل يحق له الاستهداف.
كما هناك قصد تتقدم أو تعمل أي استفزاز لجيش التركي أو لفصائل المعارضة تتدخل، حتى الميليشيات الإيرانية عندما تتدخل أو تتقدم خطوات نحو مناطق النفوذ الأمريكية، نجد أن الطيران الإسرائيلي فورا يتدخل. طيب لماذا قصفت روسيا هذه المنطقة؟ يعني يقال بأن أنا باعتقادي لأنه هناك حدثت تجاوزات، حدثت تقدم من فصائل نحو مناطق النظام، وبالتالي هناك أمور مرسومة بالميدان، فبالتالي غير مسموح لأحد تجاوز خطوط المرسومة وفق اتفاقيات أستانا. هناك من يقول بأن إعادة رسم خريطة السيطرة في سوريا على هذا النحو، خاصة بعد المعارك اللي حصلت، لا يراعي النفوذ الروسي. لا يوجد إعادة رسم، بل المطلوب هو تثبيت خطوط الصراع، تثبيت خطوط الهدنة وعدم تجاوزها. طب هناك من يقول من المعلوم أنه وفق الاتفاق الروسي الأمريكي حسب توزيع مناطق السيطرة وقوات وقواعد الاشتباك تعتبر منبج منطقة تقع تحت النفوذ الروسي والغطاء الجوي الروسي، وبالتالي فإن أي تغيير بقواعد السيطرة في المنطقة يستهدف روسيا بشكل أساسي. هذا كلام صحيح. الروس يطالبون اليوم بالتخلي عن منبج مقابل الاستيلاء أو السيطرة على بعض المناطق في ريف أدلب، سواء المتعلق بجسر الشغور أو طريق M4 لاذقية، لكن أنا برأيي لم يتم الاتفاق حول هذا الملف، لا زال عالقا. معنى ذلك هناك تغيير نوعا ما، او هناك القول بانه ممكن هناك مفاوضات او هناك توجه، لكن لم يتم الاتفاق عليه حتى الآن. اوكي. حول الموقف التركي استاذ علي، راينا بان الدوله التركيه وعلى لسان رئيسها اردوغان اعطت لنفسها كامل الحق بالتدخل في هذه الحرب البعيده عن قصور دولماباخشا، وجاء على لسان اردوغان بانهم يراقبون الوضع وهم يدعمون العشائر العربيه ضد المنظمات الارهابيه بحسب قوله في ريف دير الزور، وقال ايضا ان هذا التطور في مناطق سيطره هذه المنظمات الارهابيه يظهر مجددا ولا مجال لحقوق الإنسان الأساسية هناك. تركيا تبحث عن الحقوق وحقوق الإنسان. تفضل، ما تعليقك يعني تجاه هذا البيان؟ نحن ككل سوريا غير معنيين طبعا بهذا الصراع. كل دولة لديها مشاكل مع أطراف محددة، كما أمريكان لديهم مشاكل مع تنظيم داعش، مع جبهة نصرة تدخلت في أفغانستان. تركيا أيضا تعطي لنفسها حق تدخل لمطاردة المطلوبين لديها. نحن ككل سوريا كقوة سياسية سلمية كقوة مدنية لسنا معنيين بهذا الصراع. هذا الصراع يمتد ل40 عاما، بالتالي نحن صراعنا السياسي قضيتنا تختلف عن هذه القضية. هذه حرب نحن لسنا جزء من حرب مفتوحة ما بين تركيا وحزب العمال الكردستاني. هذه حرب تمتد ل50 عاما. نحن لسنا جزء من هذا الصراع. نحن ككل سوريين نتحدث. نحن مشكلتنا اليوم هي مع القوى الوطنية السورية، هي مشكلتنا مع النظام السوري. نحن نطالب اليوم بتسوية حقوق الكرد ضمن الدستور السوري المستقبل وفق 22/4. طيب، إذا كانت تركيا حريصة وخائفة كل هذا الحد، يعني لهذا الحد على حقوق الإنسان في دير الزور، فعفرين أقرب إليها من دير الزور وما يحصل فيها من جرائم يومية وقتل واعتقالات وتغيير ديموغرافي. أنا لا أريد أن أتحدث على طريقة ولا تقربن من الصلاة ولا أكمل الجملة ولا تقربن من الصلاة وأنتم سكارى. الكثيرون من الكرد السوريين الذين أصبحوا ضحية المنظومة الإعلامية لحزب العمال الكردستاني يخاطبون المشهد اليوم في عفرين على طريقة ولا تقربن من الصلاة ولا يكملون الجملة، بمعنى من تسبب بتهجير أهالي العفرين، من استفز، من وضع صورة أوجلان على جبال عفرين حتى تستفز تركيا، من قام بارتكاب مجزرة عين دقنة وقام بنقل هؤلاء الجثث. اليوم صراع اليوم داخل دير الزور. نحن كقوى الوطنية يجب أن نتخوف من ردة فعل هذا. ماذا يفعل هؤلاء الكوادر حزب العمال الكردستاني في دير الزور؟ علينا أن ناخذ حذرنا من هذا الموضوع،
في حال ردة فعل هل كل سوريين سندفع الثمن؟ نعم سندفع الثمن. دفعنا ثمن في عفرين نتيجة ممارسات والسياسات الغير أخلاقية لحزب العمال الكردستاني في عفرين. نحن من المفترض حزب العمال الكردستاني هو أو حزب الاتحاد الديمقراطي يجد نفسه اليوم جزء من سوريا. لماذا يتدخل؟ لماذا منذ 2011 رفع شعارات داخل شوارع كوباني ويطالب بإسقاط أردوغان منذ 2011 في شوارع كوباني، وانا شاهد على هذه اللافتات يطالب باسقاط الاردوغان. تمام استاذ علي. من الذي اتى بالجيش التركي الى العفرين؟ هذا سؤال كبير يجب ان نجاوب عليه. اوكي، سمعنا في بحر الايام الماضيه عن اجتماع تركي امريكي في كلس، وتمخض هذا الاجتماع الى اتفاق بين التحالف الدولي وتركيا يتضمن بنقل مقاتلين من الجيش الوطني من المعارضه الى قاعده التنف. هل لديكم معلومات؟ أنا باعتقادي بعد قمة ناتو الأخيرة منذ شهرين على ما أعتقد حدثت تفاهمات ما بين الأمريكان والأتراك، حدثت توجه محدد نحو اتفقوا على خطوط العريضة داخل سوريا، وهذه الخطوط ليس كما من تحدثت عن هذا الموضوع هو موقع مونيتور الأمريكي أنه هناك توجه بنقل فصائل. هذا أنا أنفي هذا الموضوع. طبعا هذا موضوع غير صحيح، خبر إعلامي، مجرد خبر إعلامي. لكن حقيقة تقول أنه الأمريكان اتفقوا مع قوات سنديد، مع مجلس ديرزور العسكري، مع ثوار رقة، مع وجزء من الفصائل التي كانت يوما ما محسوبة على الأمريكان. هناك فصائل اليوم داخل فصائل المعارضة في الشمال السوري لا زال الأمريكان يدفعون رواتبهم، وحتى هذه اللحظة هم محسوبين على الأمريكان. هناك فصائل متعددة داخل في الشمال. طيب استاذ علي، امريكا دعت في الفتره الاخيره الى تكثيف الجهود، يعني لتوضيح موقفها في المنطقه. امريكا دعت الى تكثيف الجهود للحفاظ على الاستقرار في المنطقه وضمان تعايش جميع شعوبها بسلام، واعتبر بيان للتحالف بان انحرافات عن هذا العمل المهم ستؤدي إلى عدم الاستقرار وتزيد من خطر عودة ظهور تنظيم داعش. كيف تقرأ الموقف الأمريكي أيضا؟ وأمريكا قالت بأنها ملتزمة، هي نقطة كثير مهمة أستاذ علي، أمريكا ملتزمة بدعم قوات سوريا الديمقراطية في مهمة الهزيمة الدائمة لداعش ودعما للأمن والاستقرار الإقليميين. لم يقل داخل سوريا بل قال الإقليميين، يعني الزاوية بدأت تنفرج كثيرا. وقوات القسد في الأيام الماضية كما يعني سمعنا من الإعلام بأنها حصلت على الكثير والكثير والكثير من القوات من الطرف الأمريكي. تفضل. باعتقادي هذا كلام دبلوماسي، كلام سياسي، يحاولون تهدئة الأوضاع تارة، وتارة أخرى يحاولون التغطية ما يحدث بالميدان. ما يحدث في الميدان يخالف ما يتحدثون به. هم وضعوا خرائط بأيديهم، واليوم يقسمون سوريا وفق مناطق نفوذ، مناطق روسية، إيرانية، تركية، مناطق أمريكية. بالتالي كما قلت في بداية حديثي، تثبيت هذه الوقائع لعقد كامل، لعقد آخر ل10 سنوات أخرى، بمعنى أنه تثبيت دويلات جديدة داخل سوريا، وبالتالي أمر واقع جديد وعلى الجميع بحسب السياسة الأمريكية على الجميع التعامل معه. هل من لاعبين على الأرض يستطيعون منافسة الدور الأمريكي؟ باعتقادي كل منظومة، هذه قاعدة عامة على كل المتابعين لبرنامج روشن تي في أن يأخذ هذا الموضوع بعين الاعتبار. كل منظومة، كل تنظيم إرهابي أو مصنف إرهابي ما بين قوسين في الشرق الأوسط يثير جدل، يرتكب فظائع ضد المدنيين، أنا باعتقادي هذا تنظيم لا يمكن أن يكون بعيدا عن أنظار الأمريكيين. لا يمكن. كل حدث يقع داخل سوريا، داخل العراق، يتم بشكل ممنهج، بشكل مدروس، يتم تحت التحكم. كما قلت ما حدث في دير الزور ويحدث اليوم في سويداء يتم بشكل مدروس تحت التحكم الأمريكي، يتم توجيهه وفق التوقيت المناسب.
بعد معارك دير الزور، ما هي الرسائل الأمريكية التي أرادت إيصالها إلى الأطراف؟ الأمريكان يريدون توجيه رسائل للقوى الدولية بأن أمور لا تزال تحت السيطرة. لن نسمح لأحد بالتدخل في هذه المنطقة. جعلت من هذا الصراع مبررا لإدخال أسلحة جديدة، مواد لوجستية إلى منطقة شرق الفرات. بالتالي باعتقادي أن الأمريكان لن ينسحبوا من هذه المنطقة على مدى المنظور، وبنفس الوقت لن يأمنوا الأمن والاستقرار، لأنه بمجرد تثبيت الأمن والاستقرار في الميدان بمعنى لا مبرر لوجودهم. هم يركزون من حيث الخطاب على خطر تنظيم الداعش في المنطقة. هذا الكلام من حيث المبدأ، من حيث الشكل صحيح، لكن من حيث المضمون هم يرسمون في الميدان خرائط، وضعوا خرائط جديدة في المنطقة ويعملون عليه. لكن نجاح وفشل هذا المشروع يبقى على نتركه للوقت أو وفق السياسة الدولية أو يتعارض مع السياسة الدولية. كيف تقرأ الدور الإيراني المتناقص يوميا، يعني الممتد من كركوك إلى دير الزور؟ وهل هناك تحالفات جديدة على الأرض؟ وخاصة شاهدنا بأن هذه الحرب يعني أطالت وحاولت قطع اليد الإيرانية الممتدة من كركوك إلى دير الزور مثل ما قالت بعض الصحف أو بعض الكتاب. لم يقطعوا الأيدي الإيرانيين. أكبر دولة مستفيدة من توجه أو ممارسات ميليشيات الإيرانية أو من دور الإيراني هم الأمريكان. الأمريكان جعلوا من إيرانيين عصا غليظة على رؤوس العرب يستخدمونهم لابتزاز العرب. لكن أنا برأيي العاهل السعودي الجديد فهم هذه اللعبة، فتح خطوط التواصل مع الإيرانيين، وتوصلوا إلى تفاهمات أو إلى اتفاقات مشتركة برعاية صينية، وبالتالي سحبوا هذه الورقة من يد الأمريكان تستفيد من الدور الإيراني. ومنذ ذلك الحين، منذ 2022 بعدما تم اتفاق ما بين طهران والرياض بالرعاية الصينية، أنا برأيي الدور الإيراني تقلص في اليمن، تقلص في البحر الأحمر. اليوم الدور الإيراني مختصر فقط داخل سوريا وتحديدا في منطقة. ولماذا لم يتقلص في دير الزور أيضا وفي كركوك دير أيضا؟ الزور مطلوب حتى الآن، مطلوب من هذا الدور أن يبقى ليبرر التدخلات الإسرائيلية. إذا انسحب الميليشيات الإيرانية من سوريا كيف ستتدخل الطيران الإسرائيلي؟ إذا يجب أن تبقى هذه المنظمات في الميدان، يجب أن تبقى حزب العمال الكردستاني داخل سوريا حتى تكون مبرر، حتى تعطي حجة للآخرين بتدخل داخل هذا الملعب. نتيجة لارتدادات الحرب التي قامت بين يعني العشائر والقسد، هناك سمعنا بأنه اجتماع قد حصل بين القسد والأناكسة، المجلس الوطني الكردي. هل لكم علم بهذا الاجتماع وما تمخض عن هذا الاجتماع، أو هل سمعت عن هذا الاجتماع؟ تفضل. أنا لم أسمع بهذا الاجتماع. أنا أستبعد أن يكون هناك اجتماع، خاصة نحن في مجلس الوطني الكردي قلنا أكثر من مرة أي اجتماع بدون رعاية الأمريكية لن نحضره. لسنا على استعداد بجلوس مع قسد دون رعاية الأمريكية، والأمريكان لديهم أولويات في هذه الفترة. المبعوث الأمريكي نيكولاس غادر شرق الفرات وحاليا موجود بإسطنبول. ترك الساحة فارغا، ترك الساحة للضباط العسكريين لإدارة الأزمات أو لإدارة الصراع داخل شرق الفرات. أنا باعتقادي ربما يكون هناك يأتي مبعوث جديد آخر، لكن لقاءات بدون تواجد الأمريكي أنا أستبعد. وخاصة ملف موضوع دير الزور تغطى على جميع الصراعات وجميع مشاكل أخرى، وتركيز اللي يتم اليوم على دير الزور بشكل كامل. سمعنا عن اجتماع أمريكي تركي في قاعدة إنجرليك لمناقشة تطورات الاشتباكات العشائرية في مناطق شرق سوريا وإمكانية تنفيذ اتفاق منبج لعام 2016 الذي يعطي الحق لأبناء منبج بإدارة ذاتية لمناطقهم بالشراكة مع التحالف الدولي. هل لديكم معلومات عن هذا الاجتماع؟ باعتقادي اللقاءات ما بين أنقرة وواشنطن لقاءات متواصلة لم تنقطع اليوم، وخاصة دولتان اليوم حلفاء داخل ناتو،
حلفاء في السلم والحرب بغض النظر عما يحدث داخل سوريا. لكن هناك سؤال كبير يفرض نفسه، يتساءل الكثيرين هذا السؤال: هل من مصلحة الأتراك انسحاب الأمريكي من سوريا؟ الجواب لا، ليس من مصلحة الأتراك الانسحاب الأمريكي من سوريا. بمعنى تواجد الأمريكي داخل سوريا والتواجد التركي أحدث توازن في القوى، وبالتالي أضعف جبهة الروس والإيرانيين، وبالتالي باعتقادي الشخصي هذه القوى ستحافظ على مكان مناطق نفوذها. كسياسي أستاذ علي، هنا سؤال عابر، كسياسي وككاتب وكمراقب للأوضاع، كيف ترى الأوراق التركية؟ هل ستنسحب تركيا يوما ما من الأراضي السورية؟ وماذا تبحث تركيا في سوريا؟ هناك قاعدة عامة، يعني كل كرد سوري يجب أن يتفهمها أو يجب أن يطلع عليها. عفوا. تفضل. القاعدة العامة تقول: كل منطقة تخطت عليها أقدام حزب العمال الكردستاني هي أراضي تركية. أعيد السؤال، أعيد قراءة القاعدة: كل منطقة، كل بقعة جغرافية تخطت عليها أقدام حزب العمال الكردستاني هي أراضي تركية. هذا الموضوع محسوم بالنسبة لهم. حزب العمال الكردستاني كما ميليشيات الإيرانية، كما تنظيم داعش، كما حزب الله. وهناك صديقي، وأذكرك بمثل بلغاري، هناك مثل بلغاري يقول: عندما رأيت أرضا قاحلة وجرداء فأعرف بأن الجيش التركي قد مر من هنا. تفضل. حقيقة كما قلت، اليوم هناك 32 قاعدة تركية داخل إقليم كردستان العراق. ما هو المبرر؟ ما هو الحجة؟ طبعا وجود حزب العمال الكردستاني. كل منطقة، كل شريط حدودي حزب العمال الكردستاني طالما موجود فيه، طالما يوجه انتقاده ويوجه حربه نحو تركيا، ولو حرب، أنا أضع حرب ما بين قوسين باتجاه تركيا، أنا باعتقادي أن أمور مشاكل ستبقى عالقة. كل طرف سينتظر فرصة مناسبة للانتقام من الطرف الآخر. في ظل من ساعة و40 دقيقة بالضبط، يعني عم نقترب من نهاية البرنامج. سؤالين آخرين أستاذ علي: في ظل كل هذه التطورات والأزمات الإقليمية والدولية، ما زال البيت الكردي متصدعا ومنكسرا، وما زال اللاعب الكردي غير قادر على القيام بدوره، وما زال غير مسموح للكردي بامتلاك الأوراق، بالرغم من جيوسياسية الأرض والموقف والوجود الكردي ضمن الخرائط السياسية والعسكرية. أين هو موقع الكرد في خريطة المستقبل لسوريا؟ هل تركيا ستفرض شروطها على مستقبل سوريا السياسي، أم أن سيكون للكرد موطئ وموقع في سوريا المستقبل؟ تفضل. يعني عندما نتحدث عن الكرد نتحدث إما عن قوى سياسية أو قوى عشائرية. إن تحدثنا عن القوى العشائرية، حزب العمال الكردستاني منذ 2011 فككت هذه العشائر، انتقمت منهم، فككت أسرة، هجرت الناس، وبالتالي لم تعد لدى العشائر أي قدرة للمواجهة أو لتمثيل نفسها أو لحماية نفسها على الأقل. إن تحدثنا من جانب الآخر أو في الضفة الأخرى على القوى السياسية، القوى السياسية اليوم متشرذمة، القوى السياسية اليوم مشغولة بخلافاتها التنظيمية. منذ شهر تواصل معي ممثل في وزارة الخارجية لدولة أوروبية، منذ شهر أنا، اللي هو لوزارة الخارجية البريطانية، تواصل معي، سألني من هو رئيس مجلس الوطني الكردي حتى نتواصل معه. صراحة السؤال كان يعني محرج بالنسبة لي. من هو رئيس المجلس الوطني الكردي؟ يعني أنا أتساءل نفسي أحيانا: لماذا لا يوجد رئيس المجلس الوطني الكردي؟ لماذا لا يوجد؟ لماذا هذا التفكك داخل الأحزاب؟
لماذا هذه الأحزاب كل شخص كل حزب يمتلك عضوين أو ثلاثة؟ يعني لماذا؟ هذا جزء من الفوضى التي نحن نعاني منها، هذه جزء من المشاكل، جزء من جزء من المشاكل اللي وضعنا في داخل الفوضى. ونحن إن تحدثنا عن الكرد سنتحدث عن القوى السياسية. القوى السياسية ما هو الحزب القوي اليوم يستطيع أن يتصدر المشهد ويمثل الكرد في محافل الدولة؟ من هو أسمى هذا الحزب؟ لا يوجد هذا الحزب. طيب إن تحدثنا عن المجلس الوطني الكردي كونه جزء من المجلس الوطني الكردي، وأؤمن بسياسة المجلس الوطني الكردي وأقتنع بسياسة المجلس، لكن لماذا هذه الثغرات داخل هذا الهيكل؟ وسنعود أستاذ علي صدقا، سنعود إلى البيت الداخلي الكردي ككل مرة. كلمة أخيرة منك وراح نختم الختام. بشكرك كثير لهالجرأة ولهالوضوح ولأجوبتك الجميلة. تفضل. في ختام لقائنا طبعا أنا أتوجه إلى الأخوة العرب، إلى المكون السني تحديدا، إلى جميع العشائر، بين صراعنا ككرد سوريا والعشائر هو ليس لدينا أي صراع مع أحد. قصد منظومة دولية، قصد مرتبطة بأجندات أمريكية. نحن ككرد سوريين عانينا منها. أنا شخصيا اعتقلوني 3 أشهر قبل ما يقوم باعتقال أهالي دير الزور. جميعنا نعاني من هذه المنظومات، سواء داعش، سواء قسد، سواء جبهة النصرة. بالتالي يجب أن نتحلى بعقل، نمارس سياسة وفق العقل والمنطق، نتحلى بهدوء، لا نوجه خطاب السلبي باتجاه مكون آخر. جميعنا نتعايش على هذا الأرض، داخل هذا الوطن، لدينا مشتركات أكثر مما هو يفرقنا، وبالتالي يجب أن نتفق، ويجب أن لا نتأثر بأجندات أو قوى دولية التي تحاول زرع بذور الفتنة فيما بيننا. شكرا لك وشكرا لكل ما تابعنا ولكل من انتقدني بالدرجة الأولى. أستاذ علي، في الأخير كل الشكر والتحيات للأستاذ والكاتب والسياسي الكردي علي تمي، كان معنا من تركيا. وبهذا نأتي إلى ختام هذه الحلقة من برنامج حفتنا على شاشة روشن تي في. كان معكم في الإعداد والتقديم عناد ديكو. تصبحوا على خير وكل الشكر موصول للأستاذ علي تمي. إلى اللقاء.